اليمن، وحيا الله رجال اليمن. والله وانا اشهد لليمن، ها، وحيا الله رجال اليمن الابطال الاشاوس. اكو دول اليوم تجي تعيرنا بدعمهم، عيرونا عيني عينك، احنا دعمناك بحربك ويا ايران، احنا دفعنا اموال بحربك ويا ايران. يعيرونا ليش؟ اعطوا دعم مادي، دعم مادي فقط. ولكن اليمن اللي عمرهم ما سمعونا كلمة انه احنا دعمناكم او احنا وقفنا وياكم، لا، ما يسمعون هذا الكلام. بشنو دعمونا؟ دعمونا بارواح، دعمونا ببشر. علي عبد الله صالح الله يرحمه دز جيش دز، راح يقاتل واستشهد، يعني جبهة القتال، ارواح دز، وجوي كل روح وطنية عالية.